مرحبا أصدقائي مرة أخرى، بتمنى أموركم تمام. معاكم دكتور دريع من مكاني ومقري وعالمي Immersive Studios. أهلا بكم في برنامجي Game Music Smash. في هذا البرنامج مثل ما تعودتوا بنلعب جيمز قديمة وجديدة، والأحلى والأهم من هيك إنه بنعمل ريميك للميوزك تاعت كل جيم بنلعبها بأسلوب الهيفي ميتال والروك. فجهزوا حالكم أصدقائي وسووا سبسكرايب وفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل حلقة جديدة، وسووا لنا لايك إذا حبيتوا الفيديو، ولا تنسوا تتابعوني على فيسبوك، انستغرام، تيك توك. خلينا نشوف جيمتنا لليوم. جيمتنا لليوم هي من شركة كونامي من سنة 1985. الجيم محبوبة جدا عند كل الناس وما بتنتسى. طلعت على كونسول مايكروسوفت MSX، كمبيوتر صخر مثل ما تعودتوا. الجيم اسمها كينجز فالي. ما بدنا نحكي كتير، خلينا نشوف جيمتنا لليوم. تفضلوا معي. أهلا وسهلا، صرنا بالجيمنج روم حاليا. خلينا نعطيها كينجز فالي على MSX. قبل ما نبلش بحب اعرفكم على السوفت وير اللي بحب استعمله دائما لهذا الموضوع، اسمه لانش بوكس. لانش بوكس ايميوليتر كبير بحط فيه كل الروم فايلز والايزو فايلز من كل الكونسولز، كل الجيمز مكان واحد، خرافي جدا. راح احط لكم اللينك تبعه بالديسكربشن. خلينا نبلش نعطيها كينجز فالي. مثل ما انتم شايفين هذا هو لانش بوكس، وخلينا نروح على كينجز فالي. وهي كينجز فالي. طبعا في عندي كينجز فالي 1 كينجز فالي 2، احنا راح نلعب كينجز فالي 1. هنبلش. ركزوا بالميوزك لانه راح نعمل ريميك. ستايل اورينتال بعدين. اوكي، طبعا هي الجيم كلها بيست على بازلز، لازم اجمع كل هدول. اوكي، انحشرت شو بدي اعمل له هذا؟ انا شو في عندي اصلا كبسات، في عندي جامب. اوكي، لازم نجمع كليات الكريستلز هدول. هي وحده. اوكي، ايه هربنا منه. هاي اخذنا الثانية. اها، هاي الثالثة. اوكي، في معي سيف. تعال ولك يلعن، خذ. قتلته. هلا هيك لما اخذ مفروض ايش يطلع لي باب، انا هيك بتذكر. يلا على الباب. إيه. خلصنا الليفل الاول، نروح اللي بعده. الجيم الفكره هيك فعليا، بدنا نضل ناخذ الكريستلز ونفتح. كل ما ناخذ الكريستلز بنفتح الباب. كل مره بتصير اصعب طبعا. اوكي، صار معي اكس. ليش الاكس؟ كل مرة بستعمل الاكس مرة. ياي، اذا اخذت اكس ما بقدرش انط. اصعب اشي بالعالم، اذا صار معك اشي بتبطل تقدر تنط. شو غريب الموضوع على فكرة. ايه، طب شو بدي اعمل فيه هذا هلا؟ طب خلص بديش الاكس، شو اسوي؟ تقدرش تسوي اشي اذا صار معك الاكس. تقريبا هذا بق كبير جدا، لكن اكيد هم عارفين ليش عاملين هيك، عشان الجيم تصير اصعب اشي بالعالم. لا، تخيلوا انه كنا عشان نلعب الجيم. ايه، يا باي شو صعب. اوكي، وصلت تقريبا، وصلت. لا، ما وصلت ابدا. طبعا انا مش عارف الحل. هلا اذا اخذنا هاد طلعنا فوق،
كان لازم من الأساس أجي أفتح هيك ويكون معي أكس تاني عشان أفتح هاي. يلا خلص وصلت الصورة، حليناها. إيه لا انحصرنا. لا مش معقول كيف نط عليه، كثير كريبي الصراحة. خلص آخر تجربة يا زلمة. خلص ابعد عني مشان الله، هذا الاشي انا كثير مغلبني. خذ. ياي خربت حالي كل اشي انا. خلص فيش حل، لازم اموت. يعني عن جد استسلمت عشان لازم اموت، عشان لازم اعيد. طلع الموضوع جيم اوفر، هو فعلا جيم اوفر. خلينا نسمع الميوزك عشان نعمل لها ريميك. تحمست. تعالوا على الاستوديو. اورينتال سكيلز احلى سكيلز. تعالوا لي على الاستوديو. كيف كانت الكفر؟ بتمنى تكون نالت اعجابكم اصدقائي. فرق كبير ما بين اغنيه لجيم من سنه 1980 1990 نحولها لفول برودكشن روك هيفي ميتال جديد. هلا احنا هون بإميرسيف ستوديوز، اهلا وسهلا فيكم جميعا. بحب اعرفكم على الاوديو ريكوردينج بروسيس كامله بالاستوديو، كيف صارت ستاكينج الالات فوق بعض مع بعض. اسمعكم صوت الالات كمان، تفضل معي. هذه الورك ستيشن تاعتي الاساسيه. اهلا وسهلا فيكم إميرسيف ستوديوز. لموضوع الاوديو برودكشن انا بستخدم سوفت وير اسمه ايبلتون للريكوردينج، للاوديو بروسيس، للاوديو اديتنج، كل شيء. هذا هو ايبلتون، وهذه هي السيشن تاعتي. درمز، بيس، 2 جيتارز، كيبوردز، ليد جيتارز.
هذه سيشن متكونه من تيبيكال روك باند، واللي هي بتتكون من درامر، بيسست، 2 جيتارست، كيبوردست، ليد جيتارز. بالعاده بيكون في فوكلز اللي بغني على الميكروفون، لكن انا استبدلته بآلتي الاساسيه الليد جيتارز اللي بيعزف الالحان الاساسيه في كل الجيمز. خلينا نبلش بالالكتريك جيتار لانه آلتي الاساسيه ومنها ببني كل شيء. بشكل عام بس سمعت التراك قررت اطلع باول لاين واللي هو ريذم جيتارز. وبهذه الطريقة أنا بسجل الجيتارز على 2 لاينز، واحد رايت شانل وواحد بالليفت شانل. 2 جيتارز مع بعض بيخلوا الصوت ديب وفل. خليني أسمعكم ال2 جيتارز مع بعض. وهيك خلصنا من الريذم جيتارز. خلينا نروح على البيس جيتار. البيس جيتار هي آلة أساسية جدا بكليات أنواع الأغاني بكل الستايلز. بتعطينا الخامة الأساسية وأساس الأغنية والصوت الزخم اللي هو بنسميه البيس كل التراك، واللي هو صوته كالتالي. سجلت البيس جيتارز مع ال2 جيتارز. خليني أسمعكم إياهم مع بعض. وهيك خلصنا من البيس جيتار. خلينا نروح للكيبوردز. الكيبوردز آلة مهمة جدا، بتعبي لنا دائما فراغ وراء الجيتارات وراء كل الباند، سواء كان كوردز أو اللحن الأساسي. بعد ما سجلت الكيبوردز خليني أسمعكم إياه مع البيس. وهيك خلصنا من الكيبوردز. خلينا نروح للدرمز. الدرمز بشكل عام صار اسهل لانه صار كله على الكمبيوتر. بطلنا ننادي نفس الموسيقي والدرامر ونقعد نعمل كل السيت اب، نحط مايكروفونات وكذا ونطلب منه يعزف لنا وكذا. صار الموضوع اسرع شوي واللي هو كله على الكمبيوتر، بنعزفه على الكمبيوتر، نعمل له اديت كله على الكمبيوتر، فالموضوع اسرع. وعشان نعزف الدرمز بنستعمل جادجت اسمها لانش باد. والفكره انه احنا بنصير ندور على ايش البيت الافضل، ايش البيت الاقوى، كذا اللي بيزبط معنا بالكومبوزيشن وبنركبه وبنخلص من الدرمز هيك بكل سهوله. وبعد ما خلصنا من الدرمز بضل علينا الليد جيتارز. الليد جيتارز هو الآلة الأساسية عندي، أنا بستعمله عشان أعزف اللحن الأساسي بكليات الجيمز بكل الحلقات. وهيك خلصت من الليد جيتارز واللي هو انتم سمعتوه بالميوزك فيديو ريميك. واكتبوا لي بالكومنتس ايش بتحبوا تسمعوا وتشوفوا جيمز نعمل لها ميوزك ريميك. ويلا تشاو. هيك وصلنا لاخر حلقتنا لليوم، بتمنى تكون نالت اعجابكم اصدقائي. استنونا بالحلقة القادمة.